بغيتكم تطفيو الضواو وتنقصوا كاع الضجيج اللي كاين فين ما راه شي مسجله ولا شي تلفازه مليح وديروا الكتمان. لا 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 لا. Ce n'est pas pour vous masturber, mais pour regarder ce que je suis sur le point de vous en parler. Cette vidéo sera dédiée à tous les amis qui demandent est-ce que la masturbation a un effet plutôt sur notre santé. Je vais répondre à cette question. Pour les gens qui font la musculation, le sport en général, et pour les gens qui font pas de la musculation, c'est juste, tu vois, ils vivent leur vie comme ça, voilà, on n'a rien à faire. Moi, je suis pas comme ce genre de gens et je peux pas être comme eux. Pour vous dire quelque chose, les amis, je suis pas là pour vous dire est-ce que la masturbation est halal ou haram, parce que c'est une question totalement stupide que se pose, très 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 stupide. Il y a quelqu'un qui vient te dire est-ce que la masturbation c'est halal ou c'est haram. Il commence à détailler, d'accord? Oh, en fait, c'est pas haram parce que Dieu a appris à eux. Donc, moi, je suis pas là pour en parler ça et je suis pas là pour dire halal. La question est franche. Se masturber, c'est honnêtement pour moi, honnêtement, c'est clair. Est-ce que c'est halal ou bien c'est haram? C'est clair pour moi. Donc, j'ai pas besoin à me justifier. Je me masturbe pour ne pas aller voir une fille. Je me masturbe pour ne pas faire le haram. Donc, ne change pas le haram avec le haram. À toi de comprendre ce que je suis en train de parler. Pour me dire est-ce que la masturbation c'est halal ou bien c'est haram. Je vais pas en répondre à cette question. Mais c'est un sujet qui nous touche tous. Ouais, je parle de tous. Je parle de tout le monde. Il y a beaucoup de mecs qui me disent moi voilà, moi je me masturbe. Est-ce que je vais infecter mes cuisses? Est-ce que je vais perdre du muscle? Est-ce que je vais affaiblir avec le temps? Est-ce que toutes ces questions qui se posent en même temps ont un seul but, à savoir est-ce que se masturber autant qu'un être humain a un effet négatif sur notre santé? Évidemment que oui. Faut même pas réfléchir à la question. Évidemment que oui. Faire de la masturbation ou bien se masturber, ça va infecter ta santé avec le temps. Ça, tu peux le définir ça. Tu peux, voilà, tu peux faire, voilà, calculatrice, tu comptes, voilà. Mec, t'es en train de perdre la moitié de ta vie. Voilà ce que t'es en train de faire. T'es en train de tuer ton orgasme, ton plaisir. Parce que Dieu a donné ça avec une femme. Quand tu es avec ta femme mariée sur le halal, sur le tillah wa rasoulih, là tu pourras faire ce que tu as à faire et ce que Dieu a dit à faire dans les normes avec ta femme. Mais non pas avec ta main. Non, la main c'est pas pour ça. D'accord? Tu te stresses pour rien. Au lieu d'avoir, ou plutôt au lieu d'acquérir une énergie positive, tu la changes. Quand tu te masturbes, il y a l'énergie négative que ça, qui s'infiltre à l'intérieur de toi. Tu perds ta confiance. La confiance, tu la perds totalement. Je suis désolé, je parle en français. Là, je vais changer, tu vois, c'est parce que pour mes auditeurs, pour mes auditrices, non, c'est pour mes spectateurs, ils disent parfois tu dois nous parler en français en même temps. Donc, j'oublie personne. Je parle moitié français, moitié arabe, d'accord? Au moins, pour moi, ça m'aide de garder mon français à jour. Et voilà, et en même temps, je fais plaisir à tout le monde. Moitié arabe, moitié français, d'accord? Je vous aime. On termine avec l'autre chapitre en arabe, d'accord? Ça capte très très bien. Donc, خوتي اليوم غادي نتكلموا ان شاء الله على السيجي كما قريتو as the title baby. Alright baby, I'm breaking my muscles. Bref. Donc اليوم غادي نتكلموا الاخوة الكرام على العادة السرية. Eh oui, c'est un sujet entre guillemets qui fait shine sometimes. دونك غادي نتكلموا اليوم على العادة السرية، نتكلموا على المظاهر تاع الانتشار تاعها بلا ما غادي نتكلموا عليها، راه باينة هذيك بيناتنا خوتي هي التكفات العادة السرية، داكوغ اللي كلشي كي sans exception on va dire jusqu'à 89% pour les il y a des gens qui se masturbent et là c'est vrai
عندها بزاف تاع الظهور هاد العادة السرية هادي، وكتأثر بزاف على الإنسان، سواء كان كيدير السبور سواء ما كانش كيدير السبور، كتأثر عليه بزاف. و وما نكذبش عليكم اخوتي، يعني هاد العادة هادي يعني ابار انها كتكثر على الانسان، كتأثر على الانسان. elle détruit elle détruit le corps humain. كتجيب لك، كتدخل لك واحد الطاقة سلبية للكور ديالك، كينات تو افي با نورمال. يعني الانسان اللي كتلقاه كيدير كيزاول واحد العاده السريه حدا سواء البورطابل تاعو سواء البيسي ديالو، يعني كتلقاه يعني الانسان كيكون اغلبيه كيكون مغوبش بزاف، كيكون كاره يدير شي حاجه، كيكون فريمون انسان محبط. كتدخل له سكون ابل، كيكون انسان محبط، كيكون واش غادي نقول لكم، الطعم تاع الحياه ما عندوش، كاره ناس كيكون ينعس كاع النهار، في الليل كينعس روطار. حنا عارفين علاش. كتدخل الخمول تاع المخ، خمول تاع لي ميسكل. الانسان ما كيبغي يدير حتى شي حاجه اخرى، ما يقدر لا يدير اكتيفيتي فيزيك، ما يقدرش حتى يفكر انه يمشي يتريني. كتجي هذيك انه يمشي يتريني انها شي حاجه اللي بالك عليا انا نمشي ندير شي فيلم ديال موان دو 18 ans سي ميو بور موا. نتكلموا دابا على العاده السريه واش كتجيب لوكور ديالنا. داكوغ، فاصل اشهاري ونوليو. كنتكلموا على النتائج ديال العاده السريه اللي الانسان كيكثر بها بزاف، واش تقدر تجيب له تصاحبه جسمه. تكلمنا على الخمول اخوتي، الخمول تاع العقل والخمول تاع الماسلز لي ميسكل. تكلموا على المفاصل تاع بنادم ديما كيوجعوه، مع انه يعاود عادة لانها تستنفذ طاقة من الانسان. سيرتو الانسان اذا كيكون في الديبي، كيكون في مقتبل العمر، لاج دو بيبرتي، لاج دو 15 13 كيبقى يطلع، كيبقى غادي ويطلع، كيبقى غادي ويكثر، كيبقى غادي كما كنقولوا يعني حنا عارفين هاد الحوايج بيناتنا حنا اوطونك كتبعدك هاد العاده، كتبعدك يعني على الناس، خصك تكون ايزولي باش تمارسها. يعني كما قلت لكم، بنادم كيبغي يقصر الليل، الصباح ما غاديش يقدر يفيق بكري، يفيق 12 2 غادي يفيق يلاه يفطر ويولي يعاود البيسي ديالو. فهمت؟ يعني الانسان ما غاديش يكون كرياتيف، ما غاديش يكون انه يفكر انه يدير واحد سيبوزون ان الانسان كان كيقرا، كيدخل للدار، كيصلي صلاته، كيتريني، كيكون في واحد لو سيكل، واحد لو سايكل كيكون عايش فيه. يعني كتكون قرايه بحال واحد المثلث، كتكون قرايه، لاصال، الصلاه تاعو. الصلاه راه ضروريه بلا ما ندخلها في المثلث نورمالمون، كتكون يعني واجبه كاع ما تدخلهاش، يعني لا باز تاع بنادم هي الصلاه. كتكون بنادم كيكون عنده بروغرام تاع القرايه ديالو، كيكون عنده بروغرام ديال الانطرمون ديالو، كيكون يتريني، كيكون داير واحد البروغرام، هو كيكون كيما نقولوا هو كيكون منتج واحد البروغرام تاعو، هو كيكون مكريي مسطر واحد لي لين تاعو فوقاش يتريني، شحال غادي يتريني، غادي يتريني واش غادي ياكل، واش غادي يدير. ابري كيزيد دوطخ اكتيفيتي، سواء خرجات مع الدراري، فوقاش ياخد كافي، فوقاش يتلاقى مع لي زامي تاعو، فوقاش يخرج على برا يفوج. الانسان اللي كيكون يمارس العاده السريه، هاد الحوايج ما كيكونوش عنده هاد لي ليني، كيكون وقته كامل لهاد العاده هادي. يعني ما على بالو ترينا ما تريناش، صلى ما صلاش، قرا ما قراش، ils s'en fout carrément. Le but, il doit se masturber chaque nuit 3 heures 4 heures de masturbation. C'est ça qui n'est pas bien في هاد الصوالح هادو. العادة السرية ما نكذبش عليكم اخوتي، انا نجيكم فرونشمون، العادة السرية اسوأ ما يقدر يتبع بنادم هي بالعادة السرية. Elle détruit carrément. Et je vais le dire en français, la masturbation détruit le corps humain et le cerveau humain. Carrément. ضرب عليك واحد 15 سنين راك ما تقدر دير حتى شي حاجه، شت المخ تاعك كيطفى فريمون، كدير فيشت الا بغيتي تفهمها. سا سا نوت ديليغ، فون بارلي بلو تار. الضواري راه باش بانت راه بزاف تاع، معليش درك انا دوك غادي نجي نبين لكم كيفاش بانت وكيفاش ما بانتش وكيدير باش تحاربها. ساهله، كدير باش تحاربها يعني كتقطعها بروغريسيفمون، غير كتقطعها بتي بتي، شويه بشويه، وكتحاول انك تعمر الوقت تاعك مع الاصدقاء اللي هما كيما نقولوا صالحين. وباش تقطع يعني ديفينيتيفمون لونطرينمون.
لونطرينمون صلا باش تقطعها، يعني باش قاعد تفكر فيها. وحاول وقتك ما تفوتوش كيما نقولوا بوحدك بزاف، يعني ديما تكون مريح مع صاحبك، تكون تهضروا على حوايج جداد، تكون تفكر ان جو دوا ميفولوي، خصني ندوز هاد السطاد اللي راني فيه، خصني نفوت لحاجه اخرى. حاجه اخرى بحالاش هاد الحاجه اخرى. يا عمي فكر اخويا، فكر في الحاجه اللي راك باغي تكونها، حاول تكونها. ماجيش ندخل لك انا في مخك ونقول لك خصك تكون. فكر، ما عرفتش باغي تكون واحد الحاجه في حياتك، حاول تكونها. ما تخليش شي واحد حداك انه يقول لك اودي راك عايش في واحد لا سيتوياسيون، وراك عايش في واحد البلاد، وراك في واحد الحومه ولا في واحد الدار اللي ما غاديش تقدر تكون واش راك باغي تكون. ستوب. اوكي. because you have a time you must say enough is enough. اوكي. ما تقررش بلاصتي انا واش باغي نكون. حتى واحد ما يقرر، انا نقرر. جو سوي لو ميتر دو مون ديستان. سي فري كو ربي دالنا واحد لو بوين دالي، انطلاق، et le point d'arrêt. Bon, c'est une distance, ok, c'est une distance. Point d'aller, point d'arrêt. هنا تزادينا تخلقنا، غادي نعيشو. لا فان راه هنايا، لا فان تاع اي واحد راه مكتوبه فوقها. Ça c'est vrai. J'ai pas dit le contraire. Mais n'empêche pas que c'est toi le maître de ton destin. يعني شت لي شوا، القرارات اللي راك تاخذ القرارات اللي راك تاخذ دابا وراك تعيشهم دابا، هما اللي غادي يكونوا العصاره نتاع واش غادي تكون انت من لواحد 10 سنين ولا 7 سنين ولا 5 سنين. العصاره. متفاهمين فهاد السيجي؟ جيسبيغ ما رانيش نتفلسف عليكم بزاف، باسكو يلا راني كنهضر بواحد 0.5 فيلوزوفي دو سكو جي. لو كونساي تاعي الدراري ديالي، مون كونساي اونفير فوا الدراري تاعي، لو كونساي نقدر نعطيكم بيرسونيلمون، ما تخليوش شي واحد يقيديكم بانكم ما تقدوش ديروا واحد الحاجه. ما تعيشوش تحت كلمه انك ما تقدرش بلا ما تسيي. نعرف واحد الدري راه كان سيء انه يدير واحد الحاجه، مي مالوغوزمون ما قدش. نو سيي وحاول. خسرت اليوم، حاول السيمانه الجايه تنجح. السيمانه الجايه ما جابش الله، الشهر الجاي، العام الجاي. live your life and realize your dream. this is why you are still alive. يعني عندك واحد الحياه راك عايشها، estime toi heureux. ديك الحياه اللي راك عايشها وراك كتعيشها شاك جور، حاول ما تمشيش هباء منثورا. داكوغ، حاول. ça va être très très difficile, je sais, ça va être très très difficile. باغي نخدم، باغي نوفر الفلوس، باغي ندير بروغرام تاع لونطرينمون، باغي نزيد، راني ضعيف. سي تري تري ديفيسيل. ما قلتلكش راه اوب نعس وفكر وقول بالله محمد قال وغادي نوصل. نو، دوموندي الخدمه بزاف. دوموندي الخدمه، دوموندي تفيق بكري، دوموندي تاكل مليح، دوموندي تكون ستريت في ليروبا تاعك، دوموندي انك تريني اونطريمون تاع العقل، دوموندي انك تاكل فريمون، تاكل كيما نقولوا تاكل الصهد باش توفر داك الوجبه تاعك تاع الروبا. سيرتو الا ما كانش عندك، دوموندي انك تجمع الفلوس تاع لاصال، دوموندي انك تجمع الفلوس تاع البروتين ديال الكاربس ديال. عاد تساكريفي بزاف، ما قلتلكش لا، ولكن في راه المال الدائم الا ما ساكريفيتش. انا المثل ديالي كان كيقول لي واحد الهضره، الاستاذ تاعي تاع لي زامارسيو كان كيقول لي واحد الهضره، وجوسكا بريزون ديك الهضره نتاعو باقي عندي في الراس. انا كنتمشى بها. كيقول لي محمد، الا تبينوا لك جوج ديال الطرق، وحده فيها مفرشه بالورد، وحده مفرشه بالشوك، وجوج ديال الطرق كيوصلوك لنفس البيوت اللي راك باغيه، نفس البليسز، المكان اللي راك باغيه. واش غادي تختار؟ انا كنت صغير اليبوك، كانت عندي 15 عام، كنت نقول له اختار الطريق اللي فيها الورد. يقول لي لا، اختار الطريق اللي فيها الشوك. قلت له علاش؟ غادي تكبر وتعرف علاش نتايا، ماشي انا نقول لك علاش. ودابا هضره نتاع واقف عليها. ثانك يو ماي ماستر كسيفو شيشي، ميرسي بوكو مون ميتر. الهضره اللي كنت قلت لي اليبوك وقفت عليها اليوم. اختار الطريق اللي فيها الشوك. بون سا نوت ديلير. اوكي. الانسان اللي كيمارس العاده السريه يحاول انه يوقفها بانه يكريي دوطخ اكتيفيتي، يعمر لو بلانينغ تاعو، الوقت ديالو يعمره، يبعد على مشاهده الافلام الاباحيه. راه هذوك الحوايج ماشي ملاح. اوطون كامي واحد السؤال، واش كتاثر على الانسان في السبور تاعو ولا ما كتاثرش؟ يا دو غيزون. الانسان اللي ما كيديرش السبور وكيمارس العاده السريه كتاثر عليه بزاف بشكل واضح. الانسان اللي كيدير السبور وكيمارس العاده السريه كتاثر عليه، ولكن مع الوقت، لانه السبور كيعاونو انه كومون ديريج باش يقافي عليه. ستريس اللي كيدخل لك من العاده السريه كبير بزاف. tu peux pas imaginer ستريس اللي كيدخل لك.
فقدان الثقة في النفس. وملي كنقول فقدان الثقة في النفس يعني فقدان الثقة في النفس من فقدان الثقة في النفس. جي با معليش ندخل في هذا السوجي بزاف، جو ميكسكيوز الدراري. شخور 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 الانعزال التام. الانسان كيبغي ديما يكون منعزل، ميم الجنس الاخر ما كيبغيش يهضر معاه سو بريتكست ان فوالا. دونك الدراري انا كنشجع ان الانسان اللي كيمارس عاده شي سيريه يبدلها، ما يديرش عاده سيريه، يبدلها بلونطرينمون ديور. تريني في العشيه ويتريني مليح تاع بصح، يعني ينصل لي مشكل تاعو بزاف، يولي للدار يبريباري ان غوبا نقي وزين، يشرب معاه الماء بزاف ياك، ويمشي يدير شي فيلم اللي هو زين، ياخذ منه واحد الحاجه، ولا يتفرج ان دوكيومونتير، ولا يقدر يتفرج سلسله نتاع 19 لي زاني 80 تاع لي بودي بيلدر كي كانوا يديروا تريني جو يدير، يعني كاين فاش تتفرج بلا ما الانسان الناس الصباح يفيق بكري يعاود يدخل في الميم سيكل، يفيق يبريباري لي روبا نتاعو، يفطر يقعد حالته وربي اللي كيعاون وربي اللي كيهدي. دونك خوتي نتمنى السيجي راه كان مفيد، نتمنى انه يكون فادكم، نتمنى السيجي انه جاب لكم une lumière, pourquoi pas, des réponses à vos questions. Ou n'hésitez pas à me dire comment trouver le sujet, avec des questions dans les commentaires, avec même des commentaires, pourquoi pas. Et je vous remercie beaucoup mes amis, je vous souhaite une bonne chance dans votre vie. Et merci beaucoup, d'accord? Prenez soin de vous, je vous aime tous. Like when she leaves, I slowly leave the ground. Hey, you come back, I wanna give you a chance. Love me like you used to, so we can learn again. The skin is getting brown, baby, drink your night.